أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنافع الذكرى أمنا من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يا الزكاه وأما من جاك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكر فما شاء ذكر في سحف مكرمة مرفوعة متهرة بأيدي سفر كرام بررة قتل الإنسان ما أكفر من أي شيء خلق من نطفة خلقه فقدر ثم السبيل يسر ثم أماته فأكبر ثم إذا شاء أنشر كلا لما يقض ما أمر فلينظر الإنسان إلى طعامه أن سببنا الماء سبا ثم شققنا الأرض شقا فأمدتنا فيها حبا وعنبا وقضبا والزيتون ونخلا وحدائق بلبا وفاكهة, وفاكهة متاعا لكم ولينعامكم فاذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من اخيه وامه وابيه وصاحبته وبني لكل امرئ منهم من يومئذ شان يغني وجوه يومئذ مسفره ضاحكه مستبشره وجوه يومئذ عليها وبرا ترهقها قترا اولئك هم الكفره الفجرا